عليكم السلام. أهلا بكم في هذه الحلقة رقم 337. ونحن نتحدث عن المحرمات التي هي استثناءات، والتي جاءت في قوله سبحانه وتعالى: إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. الآية 173 من سورة البقرة. وتحدثنا عن تحريم الميتة هي الميتة، وتحدثنا عن تحريم الدم هو الدم المسفوح أو المسفوك. نتوقف الآن مع قضية يعني قرفتني جدا، اللي هي لحم الخنزير. أنا كتبت في فتاوى كتير وقلت إن المحرم من الخنزير هو اللحم فقط. يعني معنى كده إن العظام مش محرمة، إن الدهون بتاعت الخنزير مش محرمة. والفرق بين اللحم والدهن إن الدهون بتحطها بتسيح، فده دهن بيطلع، يعني زيت بيطلع، أويل بيطلع، فات. اما اللحم ما بيصحش. اذا بقى اللحم الخنزير حرام. اما اي شيء تاني من الخنزير، سواء كان يعني الجلد، سواء كان الظلف، سواء كان القرون، سواء كان الدهون، ديت لا تدخل في اللحم، اذا هي حلال. وانا مصمم على هذا الراي. ليه؟ لان لو ربنا سبحانه وتعالى يعني حرم الخنزير كان قال انه حرمت الميتة والدم والخنزير. ما ربنا قال الميتة مطلقة وقال الدم، وبعد كده عرفنا ان هو الدم المسفوح. لو كان بقى الخنزير كله كان قال لك والخنزير، لكن قال لك ولحم الخنزير، اذا اللحم هو الحرام. ودي قضية اساسية. ليه؟ لان الموضوعات دي استثناء، يعني مستثنى. فاذا مستثنى لابد تاخدها بالنص كما هو. وقال لك بعد كده اللي حرمني بعد كده الباقي حلال. فاذا المذكور هنا المنصوص عليه ان هو حرام، اي شيء خارج هذا المنصوص عليه بيبقى حلال. يعني اذا ربنا ما قالش الا لحم الخنزير، اذا بقيه ما الحاجات الاخرى غير لحم الخنزير اذا حلال. هتيجي تحرمها هتقع بقى تحت طائرة ولا تقول لمن تصف رزقكم الكذب هذا حلال وهذا حرام قل أرأيتم ما أنزل الله من رزق، كما قلنا في الحلقة بتاعت يعني المنع من تحريم الحلال. اذا هو لحم الخنزير حرام، اي شيء في الخنزير بعد كده حلال، لا نستطيع ان احنا نحرمه. هذا هو رأي وقابل الله سبحانه وتعالى عليه. واحد كما نذكر دائما، انت مش عايز تاكل ده او مش عايز، انت حر. لكن قضية الحرام والحلال لا، دي قضية إلهية تبع ربنا سبحانه وتعالى، فلا تتحدث فيها بغير علم. انت مش ليك مزاج تاكل كذا ما تاكلش براحتك، لكن تحرم وتحلل لا. فمن هنا بقى ان ربنا قال لحم الخنزير، يبقى هو لحم الخنزير بس الحرام. بعد كده اي شيء في الخنزير حلال، يعني حلال للاستعمال، حلال للاكل، حلال كذا. طبعا بقول لك ان دهن الخنزير مش عارف بيخش في ايه، الغضروف بتاع الخنزير مش عارف بيخش في ايه، عظام الخنزير بتخش في ايه، معجون الاسنان مش عارف ايه الكلام. انا ما بفهمش في الحاجات دي، لكن انا مش عندي كمؤمن بالقرآن ومتدبر ان القرآن ان ربنا قال لحم الخنزير، اذا هو لحم الخنزير، مفيش حاجة تانية. بعد كده اي حاجة تانية من الخنزير حلال، حلال في الاستعمال، حلال في الاكل، انت حر. الذي يؤكد هذا ما جاء في الآية 145 من سورة الأنعام. يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه. شوف بقى الآية: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. إلا يعني هنا زي لا إله إلا الله، يعني أسلوب قصر. زي ما ربنا يقول إنما حرم عليكم، إنما هنا أسلوب قصر، فده مقصور على دي بس. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل غير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. دي الآية 145. الآية اللي بعد كده مهمة جدا في موضوعنا، في موضوع اللحم الخنزير. ليه؟ لأن الموضوعات دي بتأتي بالتفصيل. فالآية بعد كده تقول سبحانه وتعالى يقول: وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك لهم بغيهم وإنا لصادقون. الموضوع أن أهل الكتاب جم ووقعوا في نفس المصيبة
ان هم حرموا اشياء ربنا احلها لهم، فربنا عاقبهم بان جعلها محرمه عليهم. فقالوا على الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهم، يعني ربنا حرم الدهن بتاعته الا ما حملت ظهورهما، اللي هو الدهن اللي هو في الظهر، او الحوايا اللي هي الامعاء اللي هي لا مؤاخذه الكرش، او ما اختلط بعظم، اللحمه المختلطه بعظم اللي هي اجمل انواع اللحم هو ما اختلط بعظم، ربنا ذلك جزاهم ببغيهم واننا صادقون. ايه الشاهد في هذا الموضوع؟ الشاهد التفصيل. يعني شوفوا التفصيل، قال لك ايه؟ كل ذي ظفر ومن البقر حرمنا عليهم شحومهما الا ما حملت ظهور، او الحوايا اللي هي الامعاء اللي هي الكرش اللي هي السقط باللهجه المصريه الحلوه، او ما اختلط بعظم. شو ربنا جايب التفصيلات بدقه. فاذا لو كان ربنا سبحانه وتعالى عايز يعني يجيب التفصيلات، ما هو جاب التفصيلات، قل انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير، كان ممكن يقول الخنزير، لكن حدد بنفس التفصيل اللي موجود في الآية 146، حدد لحم الخنزير بالذات. إذن هو ده الحرام، ما عدا ذلك هو يكون حلالا. أهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.